السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هنكمل تعليمنا في مايكروسوفت إكسل. النهاردة هناخد اللي هو البيفت تيبل. البيفت تيبل اللي قدامنا ده، أدي عندنا جدول مثلا بنتكلم على الدورات التدريبية، وأدي أسامي. الأسامي دي مكررة عشان بس هتفيدنا في التجميع بتاعه. البيفت تيبل ده عبارة عن في الآخر خالص بعد ما يبقى عندك داتا كتير جدا هتطلع لك زي كده إجماليات أو ريبورت نهائي، وهنشوفه دلوقتي ازاي زي بيانات احصائيه للبيانات اللي انت مدخلها. طب هنيجي نعمل insert pivot table. هو على طول ظلل، طبعا احنا ممكن نغير فيها. احنا هنبتدي من اول هنا النسبه، هنقول له في هنا حاجه اسمها use an external data source، يعني ممكن ما تاخدش من التيبل ده، ممكن مثلا تتاخد لو تشوز كونكشن هيبقى فيه اكسل اكسس اي حاجه تانية. دي ان شاء الله نبقى نتكلم عليها وقت تاني، هنخلينا نتكلم ده ماشي. الرينج اللي احنا موجود عندنا، ادي الرينج اللي احنا بنتكلم فيه. هو ظلل الداتا حتى ساب الهيدر عشان هنا احنا التيبل عاملينه هنا الهيدر. وفي هنا نيو ورك شيت، يعني هنعمل هنا شيت تاني هنا، او ممكن يتعمل existing ورك شيت لو انا عندي واحد تاني وعايز اضيف عليه. وابدا بقى في حاجه اسمها كمان التو داتا موديل، دي هنتكلم برضو عليها مره تانية. خلينا نبدا ندخل اللي هو البيفت تيبل. ادي البيفت تيبل، لازم نضغط عليه كده. ادي الداتا اللي عندي، حط هنا الهيدر اللي احنا حاطينه هناك، الاسم والتاريخ والدوره التدريبيه. طيب تعالى نبتدي ندوس مثلا الاسم. اول ما دوسنا الاسم جاب لنا ادي الاربع اسامي اللي موجوده وما كررهاش. هو جاب لان هو هيعمل عمليات تجميعيه على كل اسم على حده. طبعا لما يبقى في داتا كتير جدا هتنفعنا ان احنا ما يكررش الاسامي اللي موجوده. طب هنفترض مثلا انا عايز كمان التاريخ. ادي التاريخ. عايزين هو لما انا دوست التاريخ عمل حاجه تحت هنا اسمها months اللي هي الشهور. ولو جينا هنا تحت ابريل مثلا هيجيب لي اللي هو اليوم التواريخ اللي تحتيه. في حاجه اسمها برضو ممكن ناخد الدوره التدريبيه. في مكان التدريب، المده التدريبيه. شيل هنا الدوره التدريبيه، مكان التدريب زي ما احنا شايفين هنا. النسبه، واحنا ادي زي ما احنا شايفين. في تحت هنا موجود ادي الكولومز، ادي الكولومز اللي موجوده عندنا، حط فيها الفاليوز اللي هي موجوده. ولو تلاحظين هنا مثلا هو ابراهيم علي ده الاكسل جمع اللي هو المدد بتاعته. طب هي الاكسل لمده 15 في القاهره، طب هو اخد برضو في مثلا وورد خدها كذا، كل واحد اهو زي ما احنا شايفين. طب احنا عندنا دي الروز اللي موجوده، احنا ممكن نعمل فلتر. ايه هو الفلتر؟ انا عايز اشوف اللي في القاهره ولا اسكندريه فين. هنا ادي مكان التدريب، هسحبه بس من هنا واحطه هنا في الفلتر. لو تلاحظوا هنا طلع فوق مكان التدريب، فوق مكان التدريب هنا انا عندي القاهره والاسكندريه. لو انا دوست عليه كده لازم ادوس على دي عشان اقدر ابدا اختار او اعمل فلتر عليه. مثلا عايز اسكندريه فقط، هدوس كده. دي الدورات اللي تمت في اسكندريه بس. مثلا عايز القاهره فقط، هيجيب لي الدورات اللي تمت في القاهره. ولو تلاحظوا هنا الداتا اتغيرت، ان ابراهيم دي المدد بيجمع دي كلها بيعمل هنا صم. هنظهرها كلها مثلا ادي اول كله، هيظهر ده كله. لو انت جيت هنا شفت انت عايز بس ابراهيم بس اهوت، عايز دوت عايز دوت زي ما احنا شايفين كده، بحيث نشوف الداتا. ولو احنا هنا عندنا نبدأ ممكن نتحكم كمان، يعني مثلا النسبة اللي احنا شايفينها زي موجودة هنا. في النسبة ادي النسبة هنيجي عندها كده ونقول حاجة اسمها value field settings. value field settings بدل ما هكتبها النسبة sum of هعملها النسبة بس مثلا زي ما شايفين. والنسبة هنا ده sum، هو بيجمع كل النسب اللي موجودة عنده. نيجي هنا number of formats، انا مش عايزه يطلع بالمية كده، هعمله زي ما احنا عارفين percentage وادي 2 وقلت له اوكي. اوكي ادي اوكي. pivot field name already، عشان طبعا ده مجموع النسب عشان يتعمل فوق. اقول له اوكي. بص النسب طلعت عملت ازاي.
دي طبعًا مجموعات ليها زي ما إحنا شايفين كده بقت باللي أنا عامله بالطريقة اللي أنا عاملها، وغيّرت بدل ما سميتها كانت هو عاطينا by default sum وبكذا بقت إيه مجموع النسب، برضه مدة الأيام ممكن نغيّرها، الكلام ده ممكن نغيّره زي ما إحنا، وممكن نبدأ نشوف إحنا مش عايزينه هنا يبقى كrow الدورة التدريبية نضغط عليه لأ تبقى هنا، تبقى filter نقدر نفلتر منه تاني، مش عايزين كده، عايزينها مثلًا تبقى في الvalue آدي الدورات التدريبية، آدي مثلًا مدة الأيام، نحطها هنا مثلًا تبقى في الcolumn زي ما إحنا شايفين، بُص مدة الأيام بقت فين، مش عايزينها هنا العكس تيجي هنا والنسب هي اللي تروح هنا في الvalue زي ما برضه شُفنا هو وزّعها إزاي، تقدر طبعًا تغيّر زي ما أنت عايز بالطريقة اللي أنت عايزها، ده يعتبر الpivot table ده حاجة زي reports أو إجماليات لشغلك كله بطريقة بسيطة وسهلة، وتجيب كل واحد على حدة وتغيّر أسامي، وفي الآخر طبعًا أنت لو عاوز كمان الشكل نفسه يتغيّر، ممكن تيجي هنا زي ما اتعلمنا قبل كده اللي هو format as table آخد الشكل اللي أنا عايزه بالطريقة اللي إحنا عايزينها، وممكن كمان أصلًا أنا آجي أعمل new pivot table style وآجي أسميه اسم تاني الاسم اللي أنا عاوزه زي الاسم ده مثلًا، وزي ما وندخل الwhole table أهو آدي الformat بتاعته ويبقى الشكل ده، وإحنا يمكن اتكلمنا عن الموضوع ده قبل كده، بحيث في الآخر خالص يبقى أنا عندي الdesign ده عشان كل أمّا آجي أعمل pivot table مش لازم كل شوية أقعد أغيّر في الdesign اللي موجود. وفي هنا كمان عند insert إحنا هنرجع للsheet الأساسي أهوّة، في حاجة اسمها recommended pivot tables هو بيرشّح لك مثلًا stumps أو نماذج معيّنة من الpivot tables لو دوسنا عليه كده هتلاقي بُص في هنا هو شايف كده ممكن الشكل الأولاني لأ أنا هاعملها لك بالطريقة ديّة، أعملها لك بالطريقة ديّة، أعملها لك بالطريقة ديّة، أعملها لك بالطريقة ديّة، زي ما إحنا شايفين أهوّة إسكندرية، القاهرة، لو إحنا اخترنا أي حاجة من ديّة وقلنا له أوكي برضه آدي وطبعًا إحنا هنا لو عايزين نزوّد حاجة أو نقلل حاجة، بس هو بصفة مبدئية لو أنت عاوز إن هو اللي يدخّل لك أو يقترح عليك pivot tables وفقًا للنماذج اللي موجودة، برضه لو إحنا هنا مثلًا فيها آدي القاهرة والإسكندرية وقلنا أوكي، زي ما أنتم شايفين هنا هيفلتر لك بالقاهرة والإسكندرية، وطبعًا تقدر تغيّر زي ما أنت عاوز. وده يعتبر شرح بسيط لإيه هو الpivot table وإن شاء الله نبقى نكمّل قبل كده لإن هو طبعًا فيه شغل كتير، وهنكتفي النهارده بالفيديو ده وإن شاء الله نكمّل في فيديوهات قادمة، ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب وشكرًا والسلام عليكم ورحمة الله.